بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو الجديد غنقدمو تصحيح التمرين الثالث في درس الاشتقاق دائما. التمرين يقول: احسب الدالة المشتقة في الحالات التالية، يعني المطلوب حساب الدالة المشتقة في الحالات التالية. أعطيتكم 8 الحالات اللي ممكن نصرفها في التمارين الأخرى. دونك إلى الجواب. الدالة الأولى اف لإكس يساوي ناقص إكس أس 3 زائد 2 إكس أس 2 زائد 1، وهي على شكل دالة حدودية. الاشتقاق ديالها على شكل التالي. أسهل دالة في الاشتقاق هي الدالة الحدودية. دونك هنا الأس فاش كيكون عندنا الاشتقاق ديال إكس أس إن بخيم، نذكر بعض القواعد اللي خصكم تحفظوها وتضبطوها مزيان. إن إكس أس إن موان زان، دونك كنقسو من الأس بواحد وكنهبطو الأس. دونك هنا موان 3 إكس عن 3 ناقص 1 يعني أو كاري زائد 2 في 2 يعني 4 إكس، والاشتقاق ديال العدد أ بحيث يساوي 0 بحيث أ ينتمي إلى R. دونك هنا الاشتقاق ديال 1 يساوي 0. الدالة الأخرى، الدالة الثانية هي على هذا الشكل. اف لإكس يساوي 2 إكس أس 2 زائد 1 على إكس أس 3 زائد 1. هنا الدالة على شكل اف لإكس على شكل U على في لإكس. دونك اف بريم لإكس في هذه الحالة هي U بريم الاشتقاق ديال البسط فوا في موان U فوا في بريم على في أو كاري، بحيث U هو البسط و في هو المقام. دونك اف بريم لإكس في هذه الحالة ديالنا اف بريم لإكس يساوي مقام، غنديرو فيه التعبير ديال المقام أو كاري 2 كاري، وهنا غنديرو 2 إكس كاري بلس 1 بريم فوا إكس 3 بلس 1 ناقص نفس التعبير 2 إكس بلس 1 فوا إكس على بويسونس 3 بلس 1 بريم، اللي هو هنا 2 إكس كاري غتربط 2 مع 2 هي 4 إكس فاكتور إكس 3 بلس 1 ناقص قوس 2 إكس بلس 1 فوا الاشتقاق ديال إكس 3 هي 3 إكس أو كاري على إكس 3 بلس 1 2 أو كاري. ردوا البال، الدالة المشتقة راه أساسية في جدول التغيرات، يعني إلا غلطتي في الدالة المشتقة راه غتغلط فيما سيأتي في التمرين. دونك إكس أس 4 زائد 4 إكس ناقص 6 إكس أس 3 ناقص 3 إكس أس 2 على إكس أس 3. ودائما الدالة المشتقة في التمرين كنحاولو نكتبو على شكل جداء في أغلب التمارين. علاش؟ باش ندرسو الإشارة ديالها. حنا غنخليوها هكا لأن ممطلوبش منا ندرسو الإشارة، ممكن نعملو بإكس. دونك غنديرو إكس فاكتور 4 إكس أس 3 بلس 4 موان 6 إكس أس 2 موان 3 إكس على إكس أس 3 بلس 1 2 كاري. هذه هي اف بريم لإكس الأخرى كنأطروها. ندوزو دالة الثالثة اللي هي على شكل جداء. غنكوبيوها لنا ونديرو كولي. دونك الدالة على هاد الشكل اف لإكس فاش كتكون عندنا اف لإكس يساوي U على بويسونس N U لإكس بيان سور بريم، يعني اف بريم. دونك شحال كتساوي؟ كتساوي N فوا U على بويسونس N موان زان فوا U بريم. دونك مات يعني الأساس كنديرو ليه لا ديريفي. دونك في هاد الحالة اف بريم لإكس كتساوي كنزلو الأس هو الأول 3 فوا موان 2 إكس كاري بلس 1 على بويسونس 3 موان زان يعني 2 فوا لا ديريفي ديال 2 إكس كاري بلس 1 بريم
نحصلو على 3. هنا ناقص 2 إكس أس 2 زائد 1 أو كاري. وهنا غنديرو لا ديريفي بيان سور غيعطينا موان 4 إكس. لا ديريفي ديال 1 0. دونك غنحصلو على ناقص 12 إكس. كنحاولو دائما نسبقو الأعداد، نضربها في ناقص 2 زيكس كاري بلس 1 تو أو كاري. دونك هذه هي اف بريم لإكس في الحالة الثالثة. نسيت ما درتش الأرقام. دونك 3 2 ثم 1. ندوزو الحالة الرابعة. الحالة الرابعة هي ديال راسين. دونك عفوا الحالة الرابعة هي هادي. دونك راسين ديال اف لإكس. فاش كتكون عندنا راسين ديال اف لإكس بريم هي اف بريم ما تحت الجذر كنديرو لها ديريفي في البسط على 2 راسين ديال اف لإكس. دونك هذه هي القاعدة اللي غنطبقو. دونك اف بريم لإكس في هذه الحالة ديالنا هي لا ديريفي ما تحت الجذر اللي هو اكس بلس 1 بريم على 2 راسين ديال اكس بلس 1 اللي هي دونك اف بريم دو اكس. أنها بسيطة. لا ديريفي ديال اكس هي 1 ولا ديريفي ديال 1 هي 0. دونك 1 على 2 راسين دو اكس بلس 1. دونك هذه هي الحالة الرابعة. ندوزو الخامسا. هي هادي. نسيت ما جمعتهاش. دونك خامسا اف لإكس على هاد الشكل. دونك هنا على شكل جداء. دونك إلا كانت الديريفي ديال اف هو جي بريم هي اف بريم فوا جي بلس اف فوا جي بريم. دونك غنطبقو هاد القاعدة. دونك اف بريم دو اكس في هاد الحالة كتساوي لا ديريفي ديال اكس بلس 1 بريم فوا 2 اكس كاري بلس 1 بلس راسين ديال اكس بلس 1 fois 2x carré plus 1 prime. دونك قلنا لا ديريفي ديال الراسين هي لا ديريفي ديال ما تحت الجذر x بلس 1 بريم على 2 راسين دو x بلس 1. كنحاول نفصل ولكن من بعد غنبقاو نديرو لي ديريفي ديريكتومون. دونك 2x كاري بلس 1 غير باش تعتادوا على اشتقاق زائد 1. وهنا لا ديريفي ديال هذا هي 4 x. لا ديريفي ديال 1 هي 0. دونك لا ديريفي ديال x هي 1. دونك 1 على 2 راسين ديال x بلس 1 فوا 2x كاري بلس 1 بلس 4x فوا راسين دو x بلس 1. هنا ما كيهمناش التبسيط، ممكن نوحدو المقامات ونجمعهم، ممكن نديرو اي حاجه. حنا غنخليوها كما هي، كيبقى فقط الحساب. ثم ثالثا فوالا هي هذه ثالثا. دونك ناقصه شي حاجه نحاول دونك ثالثا على هذا الشكل، على شكل جداء، ثم فيه راسين 3
troisième. Donc f de x f' de x est égal. غنطبقوا القاعدة ديال الجدائية الأولى. دونك غتولي x أس 2 زائد 1 3 prime fois 3x à la puissance 3 plus 1 زائد racine troisième ديال x carré plus 1 fois 3x à la puissance 3 plus 1. Donc la dérivée نبينو هو الأول. la dérivée ديال f لx racine énième prime كيساوي 1 sur n fois la dérivée ديال f' de x sur racine énième ديال f de x à la puissance n moins 1. دونك ردوا البال غنطبقوا هاد القاعدة. دونك f' de x في هاد الحالة ديالنا تساوي 1 sur 3 fois la dérivée ديال x carré plus 1 prime sur 3 x carré plus 1 هنا n moins 1 3 moins 1 يعني 2 fois 3x à la puissance 3 plus 1 bien sûr زائد racine troisième ديال x carré plus 1 fois la dérivée هنا راه la dérivée prime دونك غتولي 9 x أس 2. la dérivée ديال 1 est égal à 0 ولا dérivée ديال 3x à la puissance 3 تنزل 3 fois 3 هي 9 ونقسم من الأس. دونك يساوي 1 على 3 fois هاد la dérivée هي 2x la racine troisième ديال x carré plus 1 tout au carré fois 3x à la puissance 3 plus 1 plus la dérivée troisième ديال x carré plus 1 fois 9x carré. هنا ممكن نوحدوا المقامات ممكن نخليوها بهذا الشكل. دونك f prime de x فوالا غنأطروها. في الدوال اللي كيتعطاو في الامتحانات راه كتكون سهله انها تعمل. هنا الدوال حاولت ندير الدوال صعب شويه. دونك الداله الاخرى السابعه دونك اف على جي غنستعملو القاعده اللي ديجا كتبنا اف بريم ليكس يساوي. دونك القاعده كنقولوا الا كانت عندنا اف على جي بريم قلنا هي هنا كنديرو في المقام جي او كاري اف بريم فوا جي موان اف فوا جي بريم على جي او كاري. دونك كنطبقوا هاد القاعده. راسين المقام غيكون فيه 3 زيكس على بويسونس 3 بلس 1 تو او كاري. وهنا la dérivée ديال x carré moins x plus 1 prime fois 3x à la puissance 3 plus 1 moins racine quatrième ديال x carré moins x plus 1 fois la dérivée ديال 3x à la puissance 3 plus 1. دونك يساوي اف بريم دي اكس يساوي الكسر 3 اكس على بويسونس 3 بلس 1 تو كاري. هنا غيتزاد عندي واحد الكسر. دونك لا ديريفي هي ما تحت المقام. دونك غنديرو ديريكت 2 اكس موان 1 سور 1 سور 4 بيان سور 1 سور 4 ديال هادي ثم راسين غندير هنا القوس وهنا 4 قوس اكس كاري moins x plus 1 tout à la puissance 3 كنديرو 4 moins 1 3 fois 3x à la puissance 3 plus 1 ناقص la dérivée 4 racine x carré moins x plus 1 fois 3x
9x au carré directement 9x au carré. على باش نبسط ممكن نضرب في هاد الراسين ونهبطو لتحت. دونك غيولي عندي مقام واحد 3x على بويسونس 3 بلس 1 2 كاري غنضربوه في راسين 4 ديال x كاري موان x بلس 1 2 على بويسونس 3. دونك غنضربو في 4 كيبقى عندي 2x moins 1 fois 3x à la puissance 3 plus 1 ناقص هاد 4 نضربو فيها 4 ثم 9x كاري ثم نضربو فهذا غيعطيني لاحظوا كاين على بويسونس 3 نضربو في على بويسونس 1 غيعطيني على بويسونس 4 وراسين كاتريام دونك غيمشي. دونك غيولي x كاري moins x plus 1. ألا ممكن نبسط ولا ننشر. Donc 4 3x à la puissance 3 plus 1 au carré fois racine quatrième ديال x carré moins x plus 1 la puissance 3. أنا فقط يبقى أننا ننشرو بالطريقة الصحيحة. دونك 6 x أس 4 زائد 2x ناقص 3 x à la puissance 3 moins 1 ناقص 36 x أس 4 زائد 36 x أس 3 ناقص 36 x أس 2. دونك عندي هنا أس 4 أس 4 ممكن نحسبو يساوي راسين 4 3 x أس 3 زائد 1 au carré fois racine quatrième ديال x carré moins x plus 1 tout à la puissance 3. هنا 6 ناقص 36 ناقص 30 x أس 4 عندي ديال 3 اللي هي 33 x أس 3 ثم ناقص 36 x أس 2 ثم زائد 2 x ثم ناقص 1 اللي هي f بريم لإكس. وكبقات ليا واحد الدالة اللي هي الثامنة اف لإكس يساوي دونك ناخدو هنا دونك اف لإكس هي هادي الدالة ديالنا. دونك اف بريم على قبل نحسبو كوس لو يو لو اكس واحد الدالة كوس لو يو لو اكس الديريفي ديالها هي موان يو بريم لو اكس فوا سينوس لو يو لو اكس ثم لا ديريفي ديال السينوس ديال واحد الدالة اف لو اكس بريم كتساوي اف بريم لإكس فوا كوسينوس اف لإكس. دونك هي اللي غنطبقو القاعدة اللي غنطبقو هنا ثم الجداء من طبيعة الحال. دونك اف بريم لإكس في هاد الحالة تساوي هنا عندنا جداء اف فوا جي مثلا عفوا على اف فوا جي لي غران اف مثلا. دونك اف غنديرو راسين troisième ديال x carré plus 1 prime fois sinus 3x à la puissance 3 plus 1 plus
لا ديريفي يعني راسين troisième ديال x carré plus 1 fois sinus ديال 3x à la puissance 3 plus 1 prime. هنا لا ديريفي ديال راسين ديجا شفناه لأن 1 sur 3 fois لا ديريفي ديال ما تحت الجذر 2x sur racine troisième ديال x carré plus 1 x carré plus 1 n moins 1 يعني 3 ناقص 1 يعني جوج fois sinus ديال 3x à la puissance 3 plus 1 plus racine troisième ديال x carré plus 1 fois هاد لا ديريفي. لا ديريفي هي لا ديريفي ديال هاد الدالة اللي داخل sinus دونك 9 x أس 2 ولا ديريفي ديال sinus هي الكوسينوس ديال ما بين القوسين 3 x 3 plus 1 دونك يساوي f prime de x ممكن نضرب في الجذر يعني نوحدو المقام نحصلو على الكتابة التالية. دونك منساوش 3 غتعطيني المقام راسين troisième ديال x carré plus 1 au carré. هنا غيعطيني 2x plus 3 fois هاد القيمة غنضربوها هنا كاين عندي أس 2 هنا أس 1 وهنا من الدرجة الثالثة يعني غيمشي للجذر مع أس 3 غتبقى x أس 2 زائد 1 بيان سور فوا 9 x أس 2 فوا الكوسينوس ديال 3 x à la puissance 3 plus 1 يساوي راسين troisième ديال x carré plus 1 tout carré هنا 2x بلس هنا جداء غنخليوه كما هو دونك غتبقى نفس النتيجة 9 في 3 27 x carré plus 1 fois cosinus ديال 3 x à la puissance 3 plus 1 دونك f prime de x. هذه هي النتيجة النهائية. وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ديالنا على القناة باك بريبا فاصيل وتابعونا على مدرسة الرياضيات صفحة الفيسبوك. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.